اسكت ولا كلمة، لا تقول ولا تكثر. اسكت ولا كلمة، لا تقول ولا تكثر. لا تحسب البسمة في خاطري تأثر. اسكت ولا كلمة. خلني بظلام الليل أسهر بلا قمرة، أسهر بلا قمرة. خلني بلي شوق يفرض علي أمرة، يفرض علي أمرة. خلني بظلام الليل أسهر بلا قمرة، أسهر بلا قمرة. خلني بلي شوق يفرض علي أمرة، يفرض علي أمرة. خلني وأنا خليك حاول ولا تفكر. اسكت ولا كلمة. وسلامتكم. ما أدري أنا إيش قاعد تسوي الخادمة، زعلت صح؟ يا أسرى وأنتي. يا جماعة اللي ما يطلع بالمرة كلش ما يطلع من البيت يرفع ايده تكفون. خلينا نشوف النسبة. حيا الله الشباب، يا هلا مرحبا، يا هلا يا هلا وغلا حبيبي الركني. وين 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 ضرورة؟ اي زين الضرورة. واحبك لا تقولي شلون، كثر ما تغير احوالي، كثر ما جيت في بالي. يا سلطان كثر ما تغير احوالي، كثر ما جيت في بالي. خيالك يرسم البسمة على شفاهي وياخذني إلى آخر مدى الكون. خيالك يرسم البسمة على شفاهي وياخذني إلى آخر مدى الكون. وطن عمري غلاك وطرفك الزاهي، وإذا نادت لك أيامي أحبك أحبك أحبك. لا تقول شلون.
أبد ما أنشغل عنك، أنا مشغول عنك فيك، أبي أرضيك ودرضيك ولا أدري شلون أرضيك. أبد ما أنشغل عنك، أنا مشغول عنك فيك، أبي أرضيك ودرضيك ولا أدري شلون أرضيك. أشوفك حلم والدنيا حوالينك ربيع أخضر، حتى العمر يا عمري يرفض إننا نكبر. خيالك يرسم البسمة على شفاهي وياخذني إلى آخر مدى هالكون وطن عمري. بلاك وظرفك الزاهي، وإذا نادت لك أيامي أحبك أحبك أحبك. لا تقول شلون. وسلامتكم يا أحباب، ومنورين الجميع، منورين طبعا. مقعدكم الظهر الحين، ماكو غدا ولا قبل التغدون، طرب خفيف والتغدون وفيه العافية يا رب إن شاء الله. حبيبي أقوى شيء المجرة حبيبي، الله يحفظك يا الركني ويخليك. شنقول الحين لكم؟ شنقول؟ نقول ودي أجرب هالغنية بس ما أدري عاد شلون. أول شيء طبعاً خل نقول النشيد الوطني بعدين نفكر. حيا الله أبو عبد الله رمزي المرزوقي من البحرين، حياك. لا تبتعد أرجوك، عذبتني وياك عذبتني وياك. مدري تبي قربي ولا تبي ننساك ولا تبي ننساك. يا جماعة أنا مغنيها لكم شوية من طبقة من طبقة نازلة عشان الظهر ما ينفع الصراخ. وش غيرك وش فيك؟ تبعد وأنا مغليك، ضايع مع الأول والأحلام. وش غيرك وش فيك يا أبو عمر؟ تبعد وأنا مغليك، ضايع مع الأوهام والحيرة والأحلام. ينفعك بعدين عذرك ودمع العين، عذرك وعرف زين. لا ليلى ليلى ليلى، لا ليلى ليلى لا Thank you.
طبعا حيوا يا جماعه معانا الاخ العزيز والصديق الحبيب طلال عمر من السعوديه، من اهل الدمام واهل الشرقيه، ومليون و600 الف نعم فيه وفيكم. طبعا فنان جميل ومن الاصوات اللي صراحه محببه الى قلبي وعيني بعد وبهجه فؤادي. فاذا حاب يدخل معنا جيست، انا طبعا الساعه المباركه وحياها الله، وسمعكم من الطرب الجميل اللي عنده وما هو عندي. يا جماعه ايش رايكم بالمنظر؟ تكفون امانه والله، تكفون منظر بشوش. تمر عليك السيارة، ان كان تفكر انت بتشتري سياره، الا ها قاعد تشوف سياره قدامك، طب وتخير. الله يا ليل قل لي وينها. اشوف انا ما شفت، انا شفت قلت حق عمر ما شفت كان طرش لي جست ولا ما طرش. مات يا جماعه، اذا طرش تكفون بلغوني، واذا بس حاب كذي يكون موجود حاب يسمع يا الساعه المباركه والله. نشوف شنو نغني لكم. والله يا جماعة بغني لكم اغنية يعني وايد عتيجة. وش ذكرك حب انطوت الليالي، حب مضى ما بين قلبي وبينك، راح الزمان اللي من اول وتالي، اللي عليه العين تبكي سنين. يا ما رجيتك متعب فيك حالي، يوم الهوى واقف على رمش عينك. يا ما رجيتك متعب فيك حالي، يوم الهوى واقف على رمش عينك. جيتك وقلبي من على الهم خالي، صرت البخيل اللي طلبتك حنيني. نبي نغني حق خالد عبد الرحمن، بس خلنا ندور الأغنية. مشكلة وين؟ ما نلقى حق خالد عبد الرحمن. يا هلا والله، يا هلا يا هلا. انا كل مره ترى افكر ان انا يعني افتح لكم لايف بالليل، بس المشكله ان المكان، انا ادري ان بنيتي جود وعبود راح يسوون ازعاج وراح ياذوني، وكل ساعه يبا خلينا نطلع وياك باللايف وشي، ف راح تصير الدنيا حوسه. فقلت انا دام الحين هدوء الوضع، ماكو احد، العيال نايمين الله يحفظهم، ابي اغنيه حق خالد الرحمن. في اغنيه انا غنيتها مره باذاعه بس ما اتذكر شنو هي. لا خلاص ما راح نغنيها انا.
لا خطى منا ورا لقى وانت لاقينا انت لاقى بشقى لازم واحد فينا يضحي ينسى وتسوي ويمحي مهما دمعي دمع كان بيدي وبيدك يبقى الحل مهما دمعي دمع كان بيدي وبيدك يبقى الحل إما بجرحك ولا بجرحي لازم واحد فينا عشان تروحون تغدون غدا العافية عليكم وعلينا إن شاء الله لا خطي لا هاتف ولا مرسال لا طارق من عندك يجينا غاب القمر وتبدلت الأحوال يا ابو ظهري وتغيرت بعدك ليالينا يا زمان الصاحب الغالي يا نسيم الروح وطيوب زورك هوانا شارد رحال لا شاط يندونا ولا مينا كالصوت فاير ليلنا ونهال صرح الهوى يا زمان الصاحب الغالي يا نسيم الروح وطيوبه عود مالي دونهم مالي غير قلب يطلب التوب يعطيكم العافية وسامحونا يا جماعة على لايف القصير ولايف حزة الظهر وألف شكر لكل من كان موجود باللايف وإن شاء الله يعني يمكن باكر أو عقبة إن شاء الله
ادخل معاكم لايف نفس هالوقت هذا، ومشكورين ما قصرتوا، ونشوفكم ان شاء الله على خير. مع السلامه.